بسم الله الرحمن الرحيم. الملاهي على الفنادق، شلون تسوي بيا هيك؟ ها، شلون؟ الله وقفي ياخذك. وقفي، فندق ايش؟ بنات ايش؟ انا ما اسوي هيك شيء، كذاب انت. من طلعت هذا الكذب اخويا؟ العفو اخوي، اني ليش دا اكذب؟ بس يمكن يعني حكيت بدون قصد، يمكن غلطت، اني عبالي هي نفسها، بس ذيك الشقره كانت احلى بهوايه. منو هاي الشقرة سمير؟ لك ماكو هيك شيء، هذا كذاب. اخوي، ليش دا تقول هيك علي؟ ترى الشقره هم كانت حلوه وتخبل، اختي بس لو تشوفيها كانت تلمع لمع والله العظيم. الله ياخذك سمير، ضيعت عمري وياك اني. شلون قدرت تسوي هيك بيا؟ لك ماكو هيك شيء، هذا كذاب، لا تصدقين. حلال عليك سنان، شفت شلون سوى مشاكل بين المرأة ورجلها بدقيقتين؟ هذا كلش شاطر، كلش كلش. شو وقت راح اتدخل بالمقلب استاذ؟ اوقف انتي، من يجي دورك اقول لك. هالمقلب يخبل، احنا لازم نلحق على البرنامج بسرعة. ليش ايش دا تسوين انتي؟ بنتي تسوين بورك لو شنو؟ شوية صغرية حلوة انتي. نارين، ترى انسان اللي راح ياكل هذولا، على كيفك بيهم. ايه تمام خالة. الله يساعدكم على الخير، على الخير، على شغلكم. اهلا وسهلا حبايبي انتو، همزين اجيتوا، يلا غسلوا ايديكم وتعالوا ساعدونا. تمام. اي صفية، انت هم الواحد من يسلم عليك يطلع مديون. ها، شلون الشغل صفية؟ الف الحمد لله والشكر، زين. بالافتتاحية كلهم عجبهم اكلي. ايه حتى قالوا هاي اطيب من اكل خالة نجيبة، يعني اكيد حبوا اكلنا. للصفية، انت بس معجنات تبيعين بالمحل؟ لا عيني، اسوي غير اكلات هم، وحتى قلت راح اكتب لافتة واخليها على الباب، قص وفلافل وباسطرمة هم، كل شي راح اسوي. ايه كلش حلو والله صفية، خوش فكرة. وحتى كيك هم اسوي. قلت كيك اتذكرت، سناء بنتي اغراض الكيك جاهزة؟ كل شي موجود؟ ايه كل شي جاهز، بس ماكو baking powder. هسه منو راح يشتري baking powder؟ خالة انا اقول الحميد من يجي بطريقة يشتري لنا من ال market. ايه يلا روحي لعد خابريه. العفو اخويا، تليفون. نعم زينة، قولي حبيبتي. حميد، baking powder خلصان بالمحل، اذا ماكو زحمة ممكن تشتري لنا من ال market بطريقة؟ تمام زينة، هسه عندي زبون بس اوصله واجيب لكم. طبعا زحمتي ايش عيني. تسلم حبيبي. اخويا انا راح انزل هنا على اليمنى. تدلل عيني. ايش قد تريد؟ 15,000 عيني. اي والله. تفضل. في مال الله. يلا نروح. الله ياخذك سمير، انت تروح تتونس ويا بنات العالم، ها؟ تف عليك يا وسخ، الله ياخذك، حقير، نذل، وسخ، الله ياخذك ويخلصني. ليش ماكو هيك شيء؟ انا واحد والله يكذب والله. اخوي وليش دا اكذب؟ صحيح اني غلطت وطلعت من حلق الحكايه، بس ترى الشقره كانت صدق تخبل، يعني اقول لك احلى من هاي اللي يمك بهوايه. لك انت هم تفتري على العالم وهم فرحان وتفر بالسبحه مالتك، ما تستحي، خرب البيوت. اخوي انت البارحه مو انطيتني بخشيش همينه زايد من كانت وياك الشقره، ليش دا تبدل يعني؟ يصير هيك؟ اطبق على اليمين، اطبق، اريد انزل، اطبق. اي ماشي اخوي، بس لا تصير عصبي، يلا وقفت. انزل تفضل. يلا انت دورك هسه، يلا نزلي بسرعة. تمام استاذ. تعال شوي احكي وياك بس تعال. جيت. سمير. يبو. منو هالبنية سمير؟ انت من النوب؟ وصفة هسه صرت ما تعرفني؟ هاي اللي وياك منو؟ هاي مرتي. شنو؟ طلعت من زوج سمير؟ وين على اساس انت اعزب؟ ايش جاي تقول هاي البنية ها؟ ها اختي شفتي؟ هي هاي الشقرة مالت البارحة. ها سمير افندي، كنت تقول انا اكذب؟ هاي البنية طلعت قدامنا، شفت؟ ليش تلف وتدور وتنكر؟ هاي البنية هنا قدامك، تفضل. الله ياخذك ويخلصني منك. والله كذب حياتي، والله اول مرة اشوفها. انت قشمرتني وقلت لي اتزوجك، ليش؟ يا ابو ايش سوى؟ تخوني مو؟ الله ياخذك، بس اريد اخلص منك عاد. اوقفي طلقني. اختي اوقفي، دقيقة دقيقة، تعالوا، شنو تتطلقون؟ تعالي هنا اوقفي. انت لا تتدخل. لا لا لا، لازم اتدخل اختي، انا هاي اول مرة ترى اشوف هذا الرجال بحياتي، ما اعرفه، بس احنا سوينا بيكم مقلب. مقلب؟ مقلب ايش؟ مقلب مال كاميرا خفيه، كاميرتين بالسيارة، وحده هناك وحده. اشوفوا هذا المخرج هيانا، سلموا عليه، قولوا له bye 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 bye. مثل ما تشوفون نجاح المقلب والست ويانا. همينه من ضمن الطاقم مالتنا. يلا سلمي عليها، bye bye. راح اسلم، راح اسلم، بس راح اسلم على غير شغله. شنو تسلم اخويا؟ راح اسلم على هالشهره مالتك ببوكس. اخذ يا ابو. حميد تعال انزل. لا زينة، مستعجل، عندي شغل. جبت لك الغراض اللي وصيتوني عليها لي ورا. حميد اشو هذا واقع هنا؟ زينة، يجوز من ذبيت الچيس هيك وقع من الچيس وما ادري بيه. قلبي انتي. يلا الله يسهل لك، bye bye. تسلمين زينة، اشتاق لك. ها. اوه حميد. ايه خلي بنتي خلي. تمام، صارت هواية بس ما يخالف. يلا. ليلى ايش بيه عمتي تخبلت؟ ها يعني بس على مود تطلع اكلك مو زين سوت نفسها سممت؟ صدق تحكين؟ بالضبط عمو نوري. لا اله الا الله، هاي شنو هاي؟ تعرفين هاي حسنية يم عمتك تبين ماخذ دوش بماي زمزم، هيك انا اقول، راح تشوفين. الله يعينك ليلى، ما اعرف شو اقول. دقيقة دقيقة، راح يطلع برنامج الكاميرا الخفية مال سنان. اليوم سنان من قال للرجال انه هو شلاتي، الرجال اكل كتلة من مرته. خليكم ويانا عمود نشوف ايش راح يصير بيناتهم. بس انا ما اعرفك. شلون ما عرفتني اخوي؟ مو ذاك اليوم اخذتك على الفندق، على نفس الفندق رايح انت مو؟